اش هالليلة؟ ان شاء الله تطلع انت اللي نوقزتي سندة بنت عندها. الو انا ça va؟ شنو وين؟ قاعدة نقرا. نوفل ما شفنا بعضنا البارح. ليلي نوفل ما نجمش. شنو؟ نوفل ليه؟ ما تقوليش انت اللي خلي تنحلي منها. ليلي سيدي تنحلي لي هذه ما تكون كان سنده بنت هندا. ليلي مش هي مش هي. علاش ولا في الكل عبيد؟ الشوكولاتة اللي عندها نوفل نوفل برا يعيشك. وما نمشي الا ما تحل الباب ونشوفك. قلت لك برا خيمة يخرج بابا ويهبل عليا. علاش يهبل؟ عملت حاجة غلطه انت؟ خرجت تحل في الباب لصاحب خوك انيس ولد خالة مرته. بح تحبش ندير انا مانيش خرجت لك. بابا ما نهمنيش بشراك. اتو نقز من فوق السور. نوفل يا نوفل اش تعمل؟ هاك تشوف. نوفل باهي اجا تنحلك الباب. اما توعدني تشوفني في ساعة وتمشي. نوعدك. السلام عليك. يسلمك. هاي برا برا توا خيمة يخرج بابا ويرانا. وبرا راني. براني انا. باهي جيت نطل على بنت خالتي لميس سمعت بها تعب. جميلة يا جميلة. تجبيك مشيت بطلت؟ تحل ريش عندي ما نحكي لك. صار ثبتي روحك. جاي تطلع على لميس ولا حاجتك بانيس ولا عندك ما تحكي لي؟ جيت لك انت. مالا هيك ريتني. تحل عاد. bye bye نوفل. يا ريش تحل. bye bye. تحل امان. يا ريش. bye bye. شو تعمل برا؟ كنت نشوف في طرف هوي بابا. هاي شكون في البيت؟ لا لا حتى حد. مش سندة بنت هندا؟ لا لا خاطيها سندة. ملا شكون؟ تي طفل صغير نجوى. واه الولد صغير ما عندوش والديه يشدوا يربيوه. عنده أم أما أبوه متوفي الله يرحمه. واه على شكون تحكي؟ هكا يا ريج انا جاي فرحان باش نقابلك وباش نحكي لك على امي اللي كلمت عليك ووافقت على الخطبة وانت سكرت الباب في وجهي. اي وراسك انت يا ريج وراسك انت بالحق. ها؟ تيزيني من بوك ما نحبش. تيزيني برا تقرا خراي باش نحطك هي. اي تخرج عندي ما نحكي لك تخرج. باهي ليه؟ انت نقول لك اش باش نعمل. اي انيس اي اني جاي اني تعطلت شوي اني جاي. علاش خسيت؟ نوقس. لاباس عليك انت؟ لاباس يعيشك. اما حبيت نقول لك اللي جماعة الدار كلهم هوني، كمل نوقس حتى تخرج لك واحدة منهم. في بالي بيهم موجودين، خلاف هذا حاجتك بحاجة اخرى؟ لا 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 تفضل. ملا ملا شنو اللي ملا؟ تينا عليك لله. لا لا نجوى مش معاك، السيد يقلق فيا. لطف عليك من القلق. تفضل يا سندة بنت هندة. بعثتني امي. ايوه نعرف اللي بعثتك امك. تفضل. ها؟ نسيت. السيد محمشني. وقت اللي تتفكر ارجع، انا على ذمتك لله نوقظ وقت اللي يظهر لك. عليه هكا يا ربي عليه. عليكم نحط راسي على المخدة باش نرقد لازم تجي حاجة تحيرني. شكون هو اللي زفر كي العصفور هذا؟ نمشي له انا كما فاق بيه حد. فرد خايله، لا ترقد ولا تخلي شكون يرقد. علاه واقفوني بالذات؟ شماتة في انا؟ شكون دلك عليا وقال لك برا لك سليم المغبون اللي ما عندوش الحق باش يرقد حيره من نومه؟ علاه علاه علاه؟ سامحني سامحني، ما في باليش بك راقد. كان في بالك راك بطلت. نادي لي لانيس. شنو؟ انت باك الطرحة المطروشين اصحاب انيس؟ بالضبط، انا واحد منهم. تبارك الله عليش يا صاحب، خالط وجود في الخلطة. سامحنا يا سي سليم. وتعرف اسمي انت؟ اي ماك توا قلت لي اسمك سليم المغبون. مغبون؟ ما قصرتش. سامحني سامحني. شفتوا هذا؟ من هكا هاو ناقوس قدامك وتصفير الله. باهي باهي، ما في باليش بيك تخدم بالليل. خدمة بالليل زاد انا حكيت لك عليها؟ اي، وبالاماره قلت لي taxiste. هلاك هو يزي فيه بركة. قص وفاء. هاتو ندخل نادي لك المرعوش نتاعك. ميرسي. من لم تروش. انيس انيس انيس. رقد رقد. قيد. احكيه يا ولادي، مازال كي يروح من الخدمة خليه يرتاح. ايه يرتاح على خاطر ولدكم هذاك، اما انا نسيب ارتحت ولا لا يجعلني لا باش ارتحت. لا يا عاد يا سليم، انت تومك وليت ببيتك وقلنا ما عادش عندك مشكلتنا. وهو اللي وراه الريح يرتاح. سمعنا الخير، شنو زاد اللي قلقك المرة هذه؟ انيس. انت ليه عاد يزي من انيس؟ انا نقول لك راقد وانت تقول لي قلق فيا، كاينك تفركس على شكون تتلكش. فرحش ودي يرجع ارقد واخطاها انيس. سلام، شكون ينادي لي؟ ليه بابا ما ناديلك حد برا، ارجع ارقد. تو هكا يا سليم، انت علاش حيرته وهو يخدم بالليل؟ خاطر انا نخدم بالنهار. هي عاد مش كيف كيف، هو جاد وطايح في التمثيل، يروح مساكن ما فيش عظم صحيح. هاي وانا نروح مرتاح. انت في الشقي قاعد على كرسي وطوموبيلك تدولش بيك وكليوناتك يونسوا فيك. ربي تعالى يا عيطولي باش تدخلوا قدامي. هاي يا سيدي تصبح على خير في القاعدة. انيس برا واحد صاحبك يناديلك. شكون صاحبي؟ اسمه؟ لازم اسمه عصفور خاطر ياسر يزفر. صاحبي. لا ابو نوفل يا خويا، شنو احوالك؟ لاباس؟ ça va ça va لاباس؟ القراية لاباس؟ امك لاباس؟ ça va؟ ال pâtisserie امورها ماشية؟ هاي فيسع جاوبني على مجموعة السؤالات وباختصار عايش خويا، خلينا نرجع نرقد. هي اللي سالت عليهم كلهم لاباس. باهي علاش جيت؟ شنو علاش جيت؟ يمكن على خاطر توحشتك جيت تطل عليك. هكا تتوحشني جيت تقاومني من عز نومي. تشبيكم كلكم راقدين؟ لا لا، فينا شكون راقد، فينا شكون اللي فايق، وفينا شكون اللي فايق بيك. علاش جيت؟ جيت طلع على بنت خالتي لميس، سمعت بها تعبه شوي. هكا تتوحشني انا جيت طلع على بنت خالتي. في بالك بروحك اللي بيه الفايدة تو ما قلتوش. هاي زوز هاي هاي تفضل. استنى استنى، عم شعبان فايق؟ ايش بيك تحكي على بابا؟ ما قلتش عليك تحكي على ديناصور. يزوز يزوز نوفل باهيش ما يقدمش بابا. تفضل سي شعبان زنيقه لميس، ثم شكون نسيت ما ناديتوش؟ يزي باش تخرجهم الناس الكل. هذوما اللي يظهر لي فايقين، لا ان ياتي ما يخالف ذلك. عسلامة ولاد. عسلامة خالتي جميلة. امي عقلتوا شكون؟ هاي شفتوا ما نعرفوا في حومة باب الخضراء ولا في الحلفاوي. توا تفكرتوا ولد لا سكينة. بالضبط. مرحبا بيك يا ولد سكينة، جاي تطل؟ هي ماهوش على بنت خالتي وبركة. يطل عليه الخير. والله هاو باهي، صغار توا مازالوا ياخذوا بالخاطر ويستلطفوا المرضى. على كل حال يعطيك الصحة يا ولاد. هكا جيت تعرف لهذاك دخول داخل بيه. هذا قل واجب يا خالتي. هيا اقعد شوف فترك معانا. ها باش قام العشاء يا اخي، مازال بكري على العشاء امي، حتى هي تعرف على العائلة الكل. تفضل تفضل، مرحبا تفضل، مرحبا بيك. يا انيس هاي جا فما ضيف حاجته بيك. هاي مرحبا. الله يعينك. عايشك بنتي، عايشك. جميلة، ليش بيك ما تجاوبنيش يا جميلة؟ هذه بتكون كان خالتي زليخة. هاي هاك تعرفنا الكل. لا تبارك الله عليه نوفل، عنده mémoire هايلة، قاعد يثبت على اساميكم من ليلة عرسنا. ناقص كيف باش يعطينا اسامي المستدعين. كان تحب نسميهم لك غير قول لي. لا خلي حتى نعملوا فرحه، حطوا لنا ديور باش تفكرنا فيهم. يظل العائلة كلها ضامره. ما عندك مريت يا نوفل. لا دي موهبة مش بالعامل. ضامرين يا ضامرين. علاش انا ما نحبش نقعد في هالمقصوره؟ وين نقعد في هالنقبه الضيقه يتساوني. جميلة دي وينك انت؟ خالتي يزي يا مان خليني نركز. وهذا يسو اريج. اريج زاد عقلتها من صوتها. هيا ثبت روحك انت باش تقرا ولا باش تدندن؟ وانا علاش عليا قاعدة في هالمقصوره؟ يلزمني نقوم ونعرف اش قاعد يصير في الصاله. مخي مخي برخيختي ولات كلها حدد بكري اقسم على الله. جميلة يا جميلة. خالتي تو علاش هكا؟ مظهرلك باش تحكي بصوت عالي كان وقت اللي انا نقرا. ارجع عندي ويزي من شارع الشبوب، مش لازم وقت اللي تبدا زعما تقرا، احنا يلزمنا نوليو نتكلموا بالوانيا. اللي عينو بناتي بالقرايه يقرا حتى في عواده. مالا هذه شدوا الحيط لا يطيح عليا. جميلة جميلة جميلة. هو اش فما يا زيخه؟ شد عليا بنتك. اش فيها زيد؟ اش عملت لك؟ قلت لك اختاري مع المقصورة اللي بيني وبين بيت بنتك فرضاوي. هذا شكون؟ ولد خالتي تاتا وصاحبي. ايوه مرحبا مرحبا بيك لاله زنيخه، ربي فضلك. جميلة هذا ولد خالة مامي سكنتك. لا الحق خليقة وخليق تبارك الله تبارك الله. منش عارف كيفاش مصاحب هالمطروش اللي ما يعرفش يقول لك كلمتين على بعضهم. راه انا قاعدة بيتي كيفاش قبلوه في التمثيل باش يمثل معاهم. oh là là ça va encore barder. هكا زيخه تفضح فيه قدام صاحبي وقريبا نسيبي. ما هو يلزم يعرفك على حقيقتك باش ما يتغرش فيك ويندم على الصح. لا عاد يا خالتي، ساعة انيس بحبوح وحلاوة الدنيا، وما ظهر لي كان نهار باش نندم على صحبته، وان شاء الله الصحبة زيد تقوى بنسب. بنسب ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. تو شنو تو؟ مانيش باش نقرا انا اليوم. يا اخي ما كنتش باش تسكتوا؟ علاش الدار هكا ولات كاينها marché؟ علاش هكا؟ علاش؟ عسلامة. عسلامة. انا اش بيك وليت تتوحوك انت؟ ولا عرق عليك خوك انيس ما عادش تعرف تركب الكليمتين على بعضها. خليها يا خالتي هذيك حاشمه. حتى هي دخلت باش تعمل لها عركة، لقات بحذانا نظيف تكوانسات. ليه مش هذيك الحكاية، قول دخلت تلقى عويزب ما شاء الله عليه. يا اخي ضيعت الدرس اللي في مخها ونسيت العركه. زنيخه اختي شبيك وليت طفلتي؟ ليه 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 ليه؟ انا فاهمه اش قاعدة نقول. انا الشيء هذا جرى عليا اول ما ريت سي علاله راجلي يرحمه. يزي يسكت ولا تعرفش كيفاش. قوم قومي جا معايا. لا عيب كيفاش نقوم والضيف قاعد؟ الضيف جا لنديد ومش لك انت. هاي لطف ديما محكوم فيا. هيا في وديعة ربي. تفضل تفضل خالتي، مازالت البركة. يبارك لي في عمرك. شفت المنطق العسل؟ تعلموا منه تعلموا منه يا ولاد اختي. هيا خرجتي. هيا سامحوني حتى انا دقيقة راني رجعت لكم. تفضل اختي لبيس تفضل. اما انت بالرسمي منطقك حلو. هذا من حسن اخلاقك خويا انيس. هي زينة عاد قلنا لك تربي يا اخي تحليت في اللعب. هيش تعليل زنخه عندنا باش تقول لي انا ناقص تربيه. لا حشاك انت تربيه وماشي على ساقيها. انيس oui اما حاجتي بيك تجيني؟ هاي هاني جيت. سامحني يا نسيبي العزيز، التربية باش تغيب عليك شوية. رجروجه تحبش نخلي لك شوية تربيه تشد بها يديك حتى نرجع؟ انيس انا جيتك يا لميس. يا اخي انت مازلت هوني ما مشيتش؟ جيت بخاطر انيس فرح بيا ودخلني للدار، وكي جا فطار راجل لي كاس جازوز. قوم روح خيما يكون بابا يلقاك هوني. بوك نومو ثقيل قد ما عيطنا مازال راقد. ماهوش هذا موضوعنا توا، قوم برا امشي روح يعيشك. مالا يا مادموزيل ما نمشي الا ما يقوم عم شعبان ونخطبك منه. نوفل امان قوم برا امشي روح يعيشك. جميلة وينك يا جميلة؟ عيش بنتي ايش تعمل هوني؟ لا بابا حتى شيء، شنو نعمل؟ ما نعمل شيء. شكون هو السيد؟ شكون؟ شكون؟ اي شو يعمل هوني؟ شو يعمل؟ ايش تعمل هوني انت؟ انا نسيبكم يا عمي. سيبنا شرفنا ماخذ منا وانا ما في باليش؟ لا لا انتم ماخذين منا وفي بالكم. تشنشينا هذه. تي انا ودخلت لميس. اي توحشت امي، توحشت انا، توحشت لميس، plutôt امي توحشت لميس. اخي بعثتني باش نطل انا على اريج، يا ربي على لميس. بابا انا باش نمشي نراجع دروسي تو. يجي لهوني انت شو مخرجك ما كملتش رجعت دروسك؟ انا ليه بابا تي موعد تفهمنا بينات الدرس والدرس باش نعمل راحة. راحة؟ وهذا شكون؟ وانا ما نعرف، انا قال نسيبكم ولا شنو؟ بخلاف نسب يظهر لي دراوين ريتو. لازم في التلفزة يا عمي. في التلفزة؟ اي مو نهار انا متعدي وميكرو تحط قدام وشي، قالوا لي احكي نكتة. قعدت نخمم نكتة نكتة نكتة، يا ربي ساعة صاحبي حمدي يحكي لي برشا نكت ونسيتهم انا، فهمت؟ نعمل هكا ونحكي لهم نكتة قتلتهم بالضحك. من غديك في الجامعة الناس كلها صبحوا يحكيوا في النكتة نتاعي. وتقرا؟ انا ديما نقرا راهو، اما ساعة ساعة نعمل ترتيحه بين السوايع. تفضل تفضل. ما تقوليش شنو هي نقناقة الراحة بين الدروس اللي متفاهمين عليها انت وبنتي؟ ما قلتليش عاد علاش جيت؟ امي ما لقاتش وقت باش تطلع على لميس. يا اخي بعثتني انا نقوم بالواجب. معقول؟ دون هذا ما نعرفش وين ريتك. شنو سي نوفل؟ باش تبدل صحبتي انا بصحبة بابا؟ باش تهموا بالحكايات نتاعك؟ يزيني. ايش بيك يا ودي ما تقلقش بيك خايف. انت والله الزلابيه نتاعك عجبته وعنده باش ياكل صوابعه وراها. زلابيه؟ اي. شنو هي الحكاية؟ صارت سيادتك مخبي على بابا اللي انت الحلواني نتاع الحي. برا برا برا، وانا نقول وين ريتك وين ريتك. سامحني سامحني يا عمي، ثم سوء تفاهم. انا سامحني وبلا سوء تفاهم نتاعك. ها؟ انت بتاع الزلابيه والبخارق وعامل لي فيها نقره في الكلية. هيا تفضلوا قبل ما تطلعوا لي الحشيشه. هيا باهي اللي مازالت ما طلعتلكش الحشيشه. انيس ابو زهر الكولونيل، هز صاحبك واخرج. شنو tonton؟ شبيك طارت في نوفل يا اخي، شو عمل؟ اش باش نقول لك يا لميس يا بنتي، هالطفل ما يليقش بالعائلة الفاضلة بتاعكم. ها؟ وقت تو ليزيزي. اش فما يا اخي، شبيك؟ وشكون هو السيد؟ كاو نقعد انا هوني اللي يجي نقدمه له. وجهه ماهوش غريب عليا. هذاك يا سيدي الفطايري نتاع الحومه. من فضلك هذاك الحلواني نتاع الحي. قالك جاي يطل على بيت خالته. وشكون خالته؟ شنو؟ تو باش تبدا تجبد عليا بالدم البارد وانا ريقي شايح خلقي. هذا بابا مازال ما حشش، اما كي يحشش عندك ما تتفرج. il vaut mieux نرجعوا لهم بعد شقان الفطر. حتى بعد شقان الفطر مازلت محشش. اي تفضلوا. حاضر. تفضلوا بالمطرود. شنو هو؟ اخرج. انا قاعد نمشي. اخرج يا صاحبي زهر. يسكت. شبيك؟ فما صار؟ شبيك؟ اش تودع عليك؟ انت جيت منيرة؟ اشنو اش فما؟ اشنية هالخوذه؟ يا لطيف تقولوا حمام ليلة عيد وتقص عليه الماء. جميلة هز اختك وامشي يعمل بيها دورها، لا تعاود تطلع لي ال nerf. شعبين ريض روحك وقول لي شنو اللي مقلقك. شنو مقلقني؟ الفطاير مقلقني. وسكتوه هذا قبل ما يقولها. حلوين قال نرجع في كلمتي، انت من الان فصاعدا وليت فطاير. باهي نفرض فطاير، اما خلاف هذا انا طالب. طالب زاده؟ هيا ما تقوليش تطلب في سقيفة سيدي محرز. لا لا، طالب علم في كلية التجارة. وقت اللي توفى بابا امي حطتني gérant على ال pâtisserie خاطر هي ما عندهاش وقت. انا ما سلمتش في قرايتي، قرايتي اهم لي برشا بالزلابيه والمخارق. ريتو ما والله العظيم يا ظلمت الطفل. عيب عليكم عيب عليكم. شوف امالي هالدار لا يدور بيهم حبايب. جميلة هز اختك وحطها في المقصورة واقفل عليها. عليه تغفل عليا؟ عامله انا المقصورة مانيش مشيت لها، وقاعدة لهنا باش ما يفوتني شيء. توا شنو هي الخوذه هذه؟ ما نقراش انا. تقرا وانت كملت القراية اللي كنت تظن فيها. شي يقول هو سنة يا داري الحب، لا مش هذيا، هذيك اللي يقولها هيك الراجل، لعلني اراها او ارى من يراها. ليه مش هي؟ يا مرحومة الوالد، واقين واقين لقيتها. اسمر وشبيب شكون كيفو، اسمر وشبيب، اسمر وشبيب، لا مثيلو صغار ولا كبار شكون كيفو. خالتي برا برا اقرب نايتي ان شاء الله فرحتك. عاد ما قلتليش كيفاش وقت. قوم قوم عايشه معايا. استنى بعد انت خليني نحكي يا جميلة. ما قلتليش وقتاش. معايا تو. ووتش شبيك الشوكة في قريش بنتي شليف ولي تتكلم تليق. خليني نحكي معاك تفضل يعطيني شوية. اي من بعد مش تو. هاي قوم. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، من مش باش حملها هذيك هي خالتك اسمها ثمرة برشا. اي تفضل اقعد ارتاح. ماذا قلت لي؟ طالب اختصاص علوم تجارية ومغروم زادة بالمطالعة. وشنو نوع الكتب اللي تقراه؟ الأدب العربي، وغالبها قريتها في المكتبة الوطنية. مالا المحقق تقابلنا في المكتبة الوطنية. علاش دي زادة مغروم بالمطالعة؟ عمك شعبان يا وليدي كان يخدم في المكتبة الوطنية، كنت نصبح ونمسي على الكتب، نعيش بيناتهم. نهار اللي نشمش الورق نحس حاجة نقصدني، حتى كي خذيت la retraite قعدت مواظب على المشي باش نقرا الكتب اللي ما قريتهمش. كبرت والدنيا بعدت عليا، اما الكتاب ما بعدش. مريرة في الشهر ساعة ساعة نهبط للمدينة العربي، مني نتفكر الحومة اللي عشت فيها، ومني نشري كتيبات نروح بيهم نقراهم في بيتي. عم شعبان، انه هكا ما عادش تعب روحك. اعطيني ليستة في الكتب اللي تحب تقراها وانا تنوصلهم لك هوني حتىش للدار.